السلام عليكم. اهلا بكم في كورس جديد على القناة نيو سيستم تكنولوجي. طبعا الكورس ده هيتكلم عن HTML، والفيديو ده هو عبارة عن مقدمة لل HTML، ولكن هو مهم جدا لاننا هنتعرف على المسار اللي احنا هناخده في ال HTML، وهنتعرف على حبة اساسيات عشان نكون متفقين عليها، زائد اننا هنتعرف على ايه المسارات اللي بعد كده اللي بعد الكورس ده، وايه الكورسات اللي احنا هناخدها مع بعض. في الاول احب اعرفكم بنفسي. انا اسمي محمود سعيد، محاضر في كمبيوتر ساينس. عندي قناة على اليوتيوب اسمها نيو سيستم تكنولوجي. المسارات الخاصة بيا والاعتمادات اللي خدتها: انا فول ستاك ويب ديفلوبر وفول ستاك جافا سكريبت ديفلوبر. بتاعني فول ستاك، اللي مش عارف، هو اني اتعلمت واشتغلت بكل اللغات اللي بتخص الويب، واتعلمت واشتغلت بكل التقنيات اللي بتخص جافا سكريبت، ومعايا اعتماد TOT، وهو شبه ما بنسميه هنا تدريب المدربين. كمان Certified YouTube Marketing، بالذات في الأفلييت ماركتينج، زائد Certified في E-Marketing وهو التسويق الإلكتروني، وال SEO واللي احنا بنسميه تهيئة محركات البحث، بالإضافة إلى Certified Ethical Hacker واللي بنسميه الهاكر الأخلاقي أو مختبر الاختراق. الكتب اللي عملتها هو كتاب حقائق الهاكر هاند بوك، وكتاب عن ال Object Oriented Programming in C++، وعملت كتاب باللغة الإنجليزية وهو سلايد بوك كده، يعني حاجة خفيفة. هو in simple English، يعني مفهوش مصطلحات جامدة في اللغة الإنجليزية، ولكن هو بسيط جدا، ممكن أي حد مبتدئ في اللغة يقدر يقراه وهيستفيد منه حتى لو هو ميعرفش اللغة الإنجليزية. اللي هيستفيد بالأمثلة والأكواد الموجودة فيه. هو C Tutorials for Beginner. من طبيعي الكورس ده مقدم من نيو سيستم تكنولوجي لمبادرة تدريب وتصميم وبرمجة ويب، مؤسس المبادرة أستاذ رامي. الهدف من المبادرة دي هو تدريب المجتمعات والشباب اللي راح يبدأوا معنا طريق نحو ارتقاء في تصميم وتطوير المواقع وتطبيقات الويب، وكمان يوجد توسعات في مجالات التقنية والبرمجيات الأخرى، يعني مثلا شبه برمجيات الديسكتوب ابليكيشن والموبايل ابليكيشن، ولكن أخدنا مسار الويب كجزء أول من المبادرة. طبعا رابط الجروب هيكون في وصف الفيديو وأول تعليق. طبعا احنا كده بدأنا في الكورس بشكل صحيح، وهو الكورس بيتكلم عن HTML5. بس قبل ما نبدأ الكورس قبل ما نبدأ كتابة الأكواد والشرح التقليدي اللي الناس بتعمله على اليوتيوب أو على المنصات التعليمية التانية، بشوف إن مش تدريب الناس على تصميم الويب إني بشرح كود معين وبعدين هم بياخدوه ينفذوه وخلاص على كده، ولكن أنا بشرح الويب بالنسبة للمطور شكله عامل ازاي، بحيث انك لما تيجي تدخل شركة مثلا ويسألك حبة اسئلة اساسية موجودة في الويب يكون عندك خلفية عنها وتقدر ان انت تجاوب بشكل صحيح. ففي فرق ما بين الويب بالنسبة للناس ان هم العادية وبالنسبة للمطور. تاني حاجة في الكورس بتاعنا هناخد ازاي نصمم صفحات الويب، لان صفحات الويب بتصمم باكتر من طريقة، ولكن الناس مفكرة ان هي طريقة واحدة وهو كتابة الكود على طول، ولكنه ده ما اصبحش دلوقتي شيء عملي. فهنتعرف على اكتر من طريقة لتصميم الويب، وبعد كده هنبدأ نحنا نتعرف على ال HTML5، وهنستخدم التاجز الاساسية الموجودة فيها، زائد ان احنا هنقدر ان احنا نربط ال CSS وجافا سكريبت بال HTML5، بحيث ان احنا نقدر نتكيف مع الكورسات دي لما نبدأ فيها، بحيث ان هو ما تكونش جديدة علينا، زائد ان احنا ننشئ صفحة ويب تفاعلية ذو قيمة احترافية، بحيث ان هو ما يكونش كورس عبارة عن كود او هيكلة الموقع وبس، ونقدر بعد كده نشوف اذا كان صفحات الويب اللي احنا هنعملها هتتطور وتوصل لحد فين. وده طبعا يعني
شيء جميل جدا ان انت تقدر تتعامل بأكتر من تقنية او اكتر من لغة لتصميم الويب. بالإضافة إننا هنستخدم الهيكلة الصحيحة للمواقع. طبعا هناخد ازاي ان انت تعمل هيكلة للموقع وهيكلة للفايلز الخاصة بالصفحات اللي انت هتنشئها. هنبدأ ان احنا نتعرف ازاي ننشئ صفحة ويب احترافية. عشان كده اخدنا اساسيات عن ال CSS والجافا سكريبت في الاول الكورس، زائد اننا هنبدأ بقى نتعمق بعد ما نعمل اول بروجكت لينا في ال HTML5، كيفية استخدام القوائم والجداول والنصوص، ازاي ان انت تحط الروابط الخاصة بمواقع تانية او موقعك داخل الموقع الخاص او داخل الصفحة اللي بتنفذها، كيفية استخدام الصور، ازاي تحط صور جوه الموقع بتاعك، وكيفية استخدام الفيديوهات والصوتيات. طبعا احنا بنشوف اليوتيوب بيقدر اللي هو يعرض الفيديوهات، فهنبدأ ان احنا نعرف ازاي ناخد فيديوهات من اليوتيوب ونعرضها عندنا، وازاي كمان ان احنا نعمل مشغل فيديوهات خاص بينا. تمام. وكمان هنعرف ازاي نعمل برضو مشغل صوتيات. وبعد كده نبدأ ان احنا نعمل تصميم الاستمارات اللي هي الفورمز، اللي هي الاشكال اللي انت بتدخل فيها مثلا اليوزر نيم والباسورد والبيانات بتاعتك. مثلا الفورمز الخاصة بتسجيل الدخول شبه فيسبوك مثلا، او الفورم الخاصة بتسجيل على اي موقع اللي هو صفحة الريجستر، او ممكن نعمل فورم بحيث ان احنا نرسل رسالة اللي هي اتصل بينا او طلب منتج مثلا معين عن طريق الاشكال دي. وبعدين بنبدأ ان احنا نعمل تصميم لصفحة ويب كاملة بتضم كل العناصر اللي احنا اتكلمنا فيها دي كلها. الكورس ده بينفع للمطور اللي يعرف ال HTML واللي ما بيعرف HTML واللي لسه بادئ، هما الاتنين هيستفيدوا من الكورس ده. اما الكورسز اللي احنا هندرسها بعد الكورس ده باذن الله هتكون عبارة عن CSS courses و JavaScript courses و PHP courses و Node.js و Dart. اما بالنسبة لبقية الكورسات شبه الجافا والبايثون وسي شارب وسي بلس بلس وكوتلين راح نشرحها على قناة نيو سيستم تكنولوجي. وبالفعل في جافا كورسز موجودة وكوتلين كورسز موجودة وسي بلس بلس كورسز. وبعد كده راح ندرس الأمن المعلومات والحماية اللي بتكون الخاصة بالإيثيكال هاكر. وبعد ما نتطور أكتر هندرس التقنيات الخاصة باللغات البرمجية كلها اللي احنا لسه ذاكرين أسمائها، والتقنيات الخاصة بالشركات شبه جوجل ومايكروسوفت. لهنا انتهينا من المقدمة. لو حد عنده استفسار ممكن يحطه في تعليق على اليوتيوب او على الفيسبوك. وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان تقدروا ان انتوا توصلوا الفيديو ده لأكبر عدد من الناس. وسلام.